القصيدة طبعا لأول طفل يستشهد في درعا وقتله النظام، الطفل اسمه منذر مسالمة، يقول: وكل قلوبنا تقول شرف درعا يا فتى يا منذر، وبكى عليك خطيبنا والمنبر، ولحقت بالشهداء من ثوارنا بطلا وخاب الخائن المستعمر، وربحت في الفردوس قصرا عامرا وسعى ليسبيك الزلال الكوثر، ورحلت مرفوعا الجبين مكافحا شهما فسوريا بمثلك تفخر، فخر البلاد بناتها وشبابها بدمائهم تزهو البلاد وتزهر، وبفضلهم تهتز سلطة مجرم مولاه مرتزق ولص أزعر، ويظن أن الشعب يخدع بعدما سقط القناع وبان وغد مخبر. يا أيها السفهاء إن شعوبنا سارت لتبني مجدنا وتعمر في أرض حوراء، الأبية ثائرون وطلائع الثوار بحر يهدر، ثارت بلاد الشام جن لصوصها فاللص في قفص الخيانة يزأر، ويظن أن زئيره ونباحه مجد لتزأر أطبع أو أنمر، هربت نصوصك يا جبان يحفها رجس قبيح تافه مستنكر، فارحل فارحل وغادر أرضنا فبلادنا ثارت وسيطر شعبها المتحضر، والشعب أقسم صادقا لن ينثني حتى يفارقه الوباء الأصفر، عملاء طاغية النفاق تقهقروا، والشعب قرر أن يثور ليدبر، وسماء درعا ثغرتت منصورتان وهتفت عشتم يا أخي يا